السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة على حاجات غريبة، يعني فاهم. النهاردة كنت لابس بقى التيشيرت اللبني، فاهمني، عشان السيتي خلاص يعني خلص الدنيا، وكان 1-0 والماتش خلصان. لكن الارسنال كان ليه رأي تاني، ومعلش بقى انا ماسك الميكروفون عشان ايه، التيشيرت واسع ومرهرط، فهتلاقي الميكروفون بيتزحلق وبتاع، هي تفاصيل ما تهمكش ولا بتاع، بس انا بحب يعني ايه اشاركك في اي حاجة ليها لازمة وملهاش اي لازمة، عادي ولا يهمك. نتكلم النهارده على الارسنال ومانشستر سيتي. هنتكلم بقى على ايه؟ الماتش في الشوط الاول. نبتدي في الشوط الاول بقى، انت فاهم. الشوط الاول ماتش عادي، هادي، راسي، على الرايق. هتقول لي ايه، كان فيه هجوم؟ لا، ما كانش فيه اي حاجه، بس كان فيه باص، فاهمني. الارسنال كان بياخد الثقه، والسيتي كده كده كان المفروض بطريقته اللي هو بيحاول يسيطر على مجرى المباراة. ما عملهاش في أول نص ساعة، كان بيحاول يعني فاهم، كذا لعيبة فاهمني، ما كانتش باينة، خط النص كان مضروب يعني فاهم. نتكلم في السيتي في حوار كوفازيتش تحس لما بيبقى فيه مساحة ما بيعرفش، على رأي أبو تريكة ما قالها في التحليل حرفيا، وكان ده كان رأيي بصراحة، مش عشان أبو تريكة قالها، بس هو حرفيا كان في المساحة مش عارف يلعب، عشان اللعيبه كانت بتبقى ماسكه هالاند والفاريز وجريليتش ما جاش اصلا. انا نسيت اللي هو كان موجود، هو والفاريز على فكره، وهالاند برضه. لكن الوحيد اللي كان بيشغل في الهجوميه خالص هو برنالدو سيلفا. خط النص كان واقع، فاهم. رودري يعني على الاقل على قد ما يقدر كان بيحاول يعني فاهم، بيوزع باص او بتاع، بس كان الخط النص واقع خالص، لدرجة اللي هو يعني فاهم، انت متعرفش تاخد بالك من السيتي في الشوط الاول ما استحوذش اصلا، اللي كان اكترية الاستحواذ ليه الارسنال. بالرغم اللي هو الارسنال كان مستحوذ، وبالرغم كان في نقطة ضعف في خط النص. هتقول لي خط النص اللي هو ايه؟ ديكلان رايس اللي هو مدفوع ب 105. هتقول لي انت كده هتقيمه في اول ماتش؟ اقول لك لا. هتقول لي في الموتوشه اللي لعيبه الوديه وبتاع، برضه لا، الريتم برضه بتاع الدوري الانجليزي بيعلى، ويعني فاهم على حسب بقى انت بتكون في مركز كام بقى في الدوري، فهيديك بقى الحافز. ما انت لو في المركز السادس مش هتستنى من اللعيبه دي تعمل اي حاجه، لكن انت لو بتنافس على الصداره ومش عارف ايه، اكيد اللعيبه هتجدد من قدراتها، يعني مش هتجدد عقود يعني. انت دلوقتي دي النقطة، بالرغم عكس في الصفقة اللي كانت نزلت في ارسنال النهاردة بسبب سيفشينكو ولا مش عارف كان مصاب وبتاع، فكان المفروض المركز ده كان فاضي خالص، وكان المفروض ينزل تيرني، بس لا، نزل بمين؟ تيمبر اللي هو فاجئني بصراحة. واللاعب يعني المفروض انت كده متنوع، اللي هو بيلعب من المركز اليمين والمركز مش عارف، ولعب في الشمال النهارده، والمركز اللي لعب فيه حلو. هو كان في سنة مش ما فيش تفاهم بين مع مارتينيلي شوية، بس لا، برضو هو كان الراجل عامل حاجز مخلي يعني فاهم، مقفل ناحية الشمال خالص، ما كانش فيه خطورة. تمام. كل ده اللي حصل في الشوط الاول، غير الكوره كده اللي بتاعت ساكا ورودري لما رفع كوره والشوط الاول خلص. الشوط الثاني لما بدأ، لما كلنا اتفاجئنا كده يا معلم، لجريليتش طالع. تمام. جريليتش طالع، هالاند طلع برضو، انا مش متضايق ومقتنع اللي هو كان طلع الفاريز برضو كمان معاه. الفاريز ما عملش حاجه في المباراه النهارده خالص يعني فاهم. كمان نزل لما نزل كيفن دي بروين، ظبط الدنيا من ناحيه الخط النص، وبان قوي اللي الخط النص عارف يملك وتوازنه، وعارف يعني ايه. لما نزل بالمر اتحدف ناحيه اليمين، واللي نزل مكانه فاهمني برناردو سيلفا مكان كوفازيتش، وكيفن دي بروين المركز بتاعه كالعاده، والخط النص ده المعتاد اللي بيعمل صناعه اللعب، وبيحاول على قد لما يكون في هجمه عليه بيحاول يتصدى الكور المفروض. بس الارسنال من ناحيه بقى كاي هافرتز يعني فاهم، ده هو هيتروق عليه بصراحه، هيتروق عليه عشان هو ما عملش اي حاجه حرفيا. هو يعني فاهم كان عامل عقم في الهجوم، وكان ما كانش فيه جراءه شويه من لعيبه الارسنال اللي هي بتهاجم اكتر. بس انت خط النص قصاد لما تلاقي اوديجارد وتلاقي توماس بارتي، لما هم يعملوا اداء كويس كده، ده يبين لك بقى فرق خط النص قصاد ده وقصاد ده، اللي خلى كيفن دي بروين ينزل، عشان حرفيا بتاع السيتي اتضرب خالص. وكان فاهم اوديجارد كان عامل اداء جامد بصراحه، يعني هو كان عاجبني فشخ بصراحه من ناحيه الارسنال. ساكا اللي عامل برضو يعني فاهم ليه كام لمسه كده حلوه، من اللي هو مش جناح، هو تحس اللي هو كان قالب على خط نص يعني فاهم، لمسات لاعب بتاع خط نص مش بتاع جناح، وده باين قوي اللي هو اتطور قوي في الباص بتاعه. تمام.
تمام. انت بقى في نقطة ايه لما نزل كيفن دي بروين؟ لا اللعب اتغير. الارسنال دلوقتي خلاص اتقفل. في ناس كده هتقول لك دلوقتي اللي السيتي جامد وبيغير رتمه او بتاع، لا هو اتزنق النهارده في الماتش وما غيرش رتم ولا عارف يتحكم في المباراة غير لما نزل كيفن دي بروين هو اللي حكم له في الريتم بتاع الماتش. وحتى يعني فاهم المدافعين ما كانش فيهم عليهم ضغط قوي برضو، ما اكذبش عليك يعني ما كانش فيه ضغط، كله كان كويس من ناحية الدفاع. وستونز انت كالعادة بيزيد، بس الماتش بعد ما نزل كيفن دي بروين وبرناردو سيلفا نزل ما بقاش فيه زيادة من ستونز. تمام. ننقل بقى على ايه؟ على الارسنال اللي هو ابتدى يستقبل لعب ويعني فاهم. رامز ديل ده الراجل ده يعني فاهم انتوا تديله يعني تعملوا له تمثال بسبب الماتش النهارده. هتقول لي انت مؤفر، اقول لك اه مؤفر بصراحه. الراجل شال كام كور جميله بصراحه يعني. لما الجون دخل فيه بتاعت بالمر ده يعني فاهمني. نسيت اقول لك على نقطه في تبديلة تيمبر لما نزل مكان تيرني وبتاع. بالك في الكورة اللي بتاعت بالمر نزل كان عايز يدي واحدة كده فاهم اللي هي الار2 خبطت في تيمبر وطلعها ركنية. عكس الفرق لما تيمبر طلع بعد دقيقتين ولا مش عارف 5 دقايق ونزل مكانه يا معلم مين؟ تيرني. الراجل اتزحلق والجون جه من احسن الاجوان النهارده بصراحه. وارتو يعني فاهم جامد قوي يعني. والواد ده يعني حتى الناس استغربت تقول لي انت نزل تمبر مكان هالاند وايه الشغل ده يعني في ايه يا عم يعني انت فاهم. فودن لعب له كده كوره حلوه تمام وعمل له كده هجمه كده جميله بصراحه. تمام يعني انت خلاص الجون جه والسيتي عرف يتحكم في المباراه. والارسنال يعني لحد ما كانش بيهاجم جامد قوي يعني فاهم. مش مديلك اللي هو ايه لدرجه انا حسيت طريقه لعبهم. انا فتحت اصلا عملت فيديو اصلا معلومه يعني عملت الفيديو وقلت بقى السيتي ومش عارف ايه واداء كويس وماتش عادي وبتاع. لكن لما لقيت الجون قمت قافل الفيديو وعيد الفيديو تاني بقى فاهمني. اتكلمت بنفس التفاصيل اللي انا قلتها دي، نفس التفاصيل اللي قلتها على الارسنال قلتها. بس كان في فرق بقى في نقطه ايه اللي اللعيبه كدفاع من ناحيه الارسنال متحكم جدا. شالوا كور جميله. وفودن مش عارف ضيع كوره حظ الرامز ديل خبطت في كعب رجليه. ما تقدرش تلوم فودن عشان هو كان خلاص هو مديها من تحت رجليه وراجل عمل كده بالصدفه اصلا يعني انت فاهمني. ما اعتقدش اللي هو كان ايه هتعدي، بس هو حظه بصراحه يعني. ويعني فاهم الفاريز كان في كوره كده غريبه لعبها ما جاتش يعني فاهم. اللي كان سلبي خالص واول مره اشوف ليه اللي هو كان لاعب النهارده سلبي قوي بصراحه من ناحيه السيتي. الارسنال بقى لما جاب الجول من تروسارد ومن تروسارد نزل وكنت المفروض قصدي اطلع كاي هافرتس من بدري. المفروض تطلعه من بدري انت تقلت عليه جامد قوي وحسيت ان انت اديت له فرصه كتير. فلا ما تدلوش فرصه خلاص خلص الموضوع يا معلم وانت تشوف حد تاني. تمام. تنزل نيكيتيا برضو كان بيتحرك شويه برضو لاعب يعني شاب كده حيوي برضو تمام وبيتحرك وبيشوف الدنيا. انت بقى ابتدى بقى الكوره بتاعت الركنيه وجي الجون بتاع تروسارد. الجون اللي هو يعني فاهم حظه اللي هو جاي في وقت قاتل ووقت رخم للسيتي. والسيتي ما كانش عامل اعتبار اللي هو في ضربات جزاء. وبالرغم باين قوي اللي فيه كذا لعيبه ما كانتش عارفه تلعب ركلات الجزاء. وباين قوي اللي تحس اللي هو ارتيتا كان عامل حسابه اللي هيلعبوا ضربات جزاء. تمام. هو بدأت ضربات الجزاء انت فاهم بقى رامز ديل قاعد يستفز بقى فاهم ويطلع لسانه ويعمل كده وبتاع. كيفن دي بروين ضيع كرة في العرض غشيمة جدا يعني فاهم. رامز ديل اتحدف يعني فاهم راح في داهية اصلا. وكرة يعني فاهم على الله يعني جت في العارضة وحصل نصيب يا معلم. طريقة لعبة الارسنال في ضربات الجزاء لا هي جامدة وهادية. وتروسارد حط كرة رايقة وفاهم حط ساكا رايقة وبرضه انت فاهم. لا لعيبة كويس ولعبوا اداء كويس. والارسنال يستحق برضو الدرع الخيريه. وحتى على الاقل بيعارض جوارديولا في حلم السداسيه السنه دي يعني فاهم. دلوقتي هتبقى خماسيه مش سداسيه بس خلاص يعني فاهم. نصيب يا جوارديولا وعادي بقى يا معلم anyway. ويعني كده كويس انا قلت يعني بطريقه اللعب تحليل وبتاع. ولو يعني انت فاهم لو عجبك المباراه النهارده او عجبك الفيديو قصدي اعمل لايك. مش عايز تعمل لايك اعمل براحتك يا اسطى براحتك. بس انت فاهم انت حاسس ان انا شكلي تعبان وهلكان
حبيبي، كل سنة وانت طيب يا معلم. وانا النهارده رايق بصراحة، يعني فاهم، الماتش عجبني وكنت مركز جدا، لسه صاحي من النوم وقمت على الماتش، فاهم، مركز ومزاجي رايقة. سلام.